السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم ان شاء الله باذن الله جيت نشارك معكم هذا العصير المنعش. نتمنى ان شاء الله يعجبكم ويروق الاعجاب ديالكم وتجربوه وتردوا عليه في الكومونتيرات ديالكم. عواشركم مبروكه وتفرحوا ان شاء الله باش بغيتوا بوليداتكم، والله يفرحنا ويفرحكم ويكمل علينا ان شاء الله ما تبقى من رمضان. ونتمنى ان شاء الله تجربوا هذا العصير هذا، راه لذيذ لذيذ بزاف ومنعش وزويون. راه انا مجربه زعما راه ما تسخاوش به، الا جربتوه غادي تعتمد تولي معتمدين عليه. راه عصير زوين. ونتمنى ان شاء الله ما تنسونيش في les likes وتفعيل الجرس وشاركوا وبارطاجيو الفيديو. مرحبا بكم صحابكم، شكرا. بالنسبة لهذا العصير غادي نحضر معكم اليوم ان شاء الله باذن الله. عندي جوج البنانات حجم بحال يكونوا قد قد. عندي هنايا جوج باربات كبار بعد ما نقيتهم وغسلتهم وسلقتهم. عندي هنايا ربعه ديال الفريز غسلته حتى هو، حيدت ليه داك التراب وداك الوريضه اللي كتكون فيه وكلشي. وعندي ايترو د الحليب. بالنسبة لهاد العصير هذا راه تيجي لذيذ لذيذ لذيذ، ما نقول لكمش عليه، غير جربوه راه تيجي غزال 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 ولذيذ. اكثرية الا درتو فيه ديروا مع la vanille، ديروا مع السنيده اللي بغيتو. انا كنديرو مسوس حيت ما كيبغيوش ليا ولادي الحلاوة، كنديرو مسوس. وعلى بركة الله غادي نبدا معكم ان شاء الله هذا العصير هذا، وغير جربوه راه رائع رائع رائع. دابا غادي نبداو ان شاء الله في التحضير ديال هذا العصير. غادي ندير هنايا الهربه ديالي ان شاء الله، غادي نقطعها طريفات صغار باش دغيا تطحن ليا. كما شفتوها هي طايبه تبارك الله من داكشي، تجي غزاله والله العظيم، كيجي فنه فنه. درتو معها سنيده وال vanille، اي واحد النكهة اللي عجباتكم ديروها معاه، ولا نكهة ديال ال fraise ولا اللي بغيتو. راه كيجي زوين، كيجي بحال الشكل ديال الرايبي جميلة، وكيجي زوين زوين بزاف. انا درتو وجربتو وعجبني وبغيت نشاركو معاكم، وجربوه حتى نتوما وردوا عليا الاخبار الكومونتيرات. نتمنى ان شاء الله هاد العواشر هادي تخرج ان شاء الله بخير وعلى خير وبصحتكم وبزياده الرزق والصحة. هي كلشي على الصحة، اللي عنده صحته عنده كلشي. جربوا هاد العصير ردوا عليا الخبر، الله قسم الا كيجي زوين. دابا ندير معكم واحد العصير واحد اخر حتى هو كيجي بالحليب وواحد الطريقة اخرى، راه زوين كيجي لذيذ بزاف. وغادي ندير ال fraise ديالي كما شفتوا. على فكرة انا ال fraise راه كنت دايرة في المجمد، عاد خرجته من المجمد، وبغيت ندير به العصير. كما كتشوفوا الحليب شوف الا جاني خاتم ما غنزيدش الحليب، الا جا هو هذاك صافي. الا جاني خاتم غنزيد الحليب، الا جاني خفيف غنحبس على حساب. دابا غادي نجيب الحالة ديال هذا الهشبار، كنتمنى ان شاء الله تجربوه راه كيجي زوين بزاف. تيجي على لون فيه واعر زوين تبارك الله ومنعش. ديروا فيه السكر، ديروا فيه ال vanille اللي بغيتو نتوما، داكشي النكهة ديال ال fraise حتى هي كتجي معاه. هذا هو.